هضر معاه ودابا دير. صايب دا. صحيح. صافي. طلع شوف. انا محمد خويا. السلام عليكم خوتي، انا خو الضحية وهذا خوه، هذا خو اللي حنا خوتي كبار عليه. انا نسمعوا باللي الهضرة باللي دا فيه سكر، مريض، سيد sportif، باللي قبضوه، حاطين باللي قبضوه، ما قبضوه ما والو، سلم نفسه. انا وخويا قلنا له روح قدامنا سلم نفسه بال moto. السيد ما مريض ما والو. دروك علاش اضطريت نقول لكم هذه الحقيقة؟ باش هذا الشعب اللي راه متضامن مع خويا بلال الله يرحمه، هذا الانسان sportif، ما يكمي ما يشرب، عنده تماك في عندكم تماك في الفيسبوك تلقوه يصلي في الجامع. راهو نحكي لكم كاع القضية باش يكون الراي العام على باله. خويا دخل راح وحده سلم نفسه، ما قبضوه ما والو، ما فيه سقطه قلبية لا والو. ال champion d'Algérie في l'élite، يتريني ال king ويتريني pre-fight، ما يكمي ما يشرب ما والو. هذا تنابس مع جارنا هنا يسكن معنا، هاي الدار، هذا خوتنا الدار حنا نسكنوا لهيه، هو يسكن لهيه. ربي يعلم علاش دابزو. هذا السيد اللي ضربه خونا كبر معانا وحنا ربيناه، وهو كان يترينيه، هو كان يتريني، شاف بيناتهم الله يعلم، ما نفدوش على قبل. المهم خونا كي داوه حنا دخلنا انا وخويا والشيبانيه على الزوج. دير محمد، دير بطال، عطي محمد. خدمنا دخلنا عند على الزوج، قلنا لهم نشوفوا خونا، شفناه خونا كي شفناه دخلنا عند في السيلونه بصحة جيدة، صحة جيدة. قلت له كي راك داير خويا لاباس، قدر الله شاء ما فعل، اللي فيه خير ربي يجيبه. شاف اخويا هذا قول له. موراها خويا انا كنت قاعد برا نقارع على خويا المرحوم الله يرحمه ويوسع عليه. كي شفنا كي كنا نقارعوا المرحوم خويا الله يرحمه ويوسع عليه، خوتي باغي نقول لكم غير حاجة. شد بوليسي ركب في طاكسي بومدين، بومدين سموه، خرج في طاكسي تاع صاحبنا مع واحد يسكن ولد حومتنا سموه كيندار، abandonna ال poste وعاود ولا. سمعتني خويا؟ جابوا طبيب من برا، كي قلت لهم هذا هو طبيب حكموه ما بغاوش يحكموه. سمعتوني؟ اولا وحنا كي درنا عرفنا باللي خوت خونا كتلوه، راه من خويا راه. قال لك كاين accident. حنا كي دينا عرفنا باللي بالسيد اللي كتلوه، هما كي جاو قلنا لهم عندكم حاجة داخل، قالوا لنا لا ما عندنا والو، قالوا ما عندنا والو، قالوا لهم لا عندكم حاجة داخل، عندكم حاجة داخل. قال لك كيفاش جاو ال pompiers؟ قال لك لا هو حتى حنا. من بعد انا خويا راح مليا قاعد يسقسي، انا خرج pompier يهضر، جيت موراه باش نسقسي، خاف لا تسقسي ما يهضرش. كي جيت موراه سمعته يا خوتي قال باللي هذاك اللي سمعته يا خويا قال باللي هذاك اللي ضرب هذاك الخدمي راه مات، il y a quelque chose qui cloche. هذه اللي نديرها في التحقيق خوتي عند السونطرال، اللي نديرها في التحقيق، اللي نديرها في التحقيق. و5 و8 دقائق سمعته كي قال له ما راش نفس غاية غاية بنيه، كي قاعد نقارع لهم باش نعرف من على بالي كاع باللي خويا. وحنا علاش اضطرينا نديروا هذا ال live؟ خاطر حنايا نسمعوا باللي فيه السكر، كتر روحه دار حاجة، ما دار والو خوتي. السيد sportif ودفناه البارح مسكين الله يرحمه، ودار l'autopsie. حنا ماناش نقولوا العدالة ما راش يعطيها ما درنا، حنا دخلنا عند وكيل الجمهورية الله كثر خيره، انسان فيه تقي الله وفيه كتاب الله بلادنا وفيه الخير والحمد لله. شنو حق تاع خونا؟ الحمد لله. حنا اضطرينا باش نقولوا غير هذا، شفنا الشعب يسقسي عليه بزاف، شفنا الشعب يسقسي عليه بزاف، الله كثر خيركم، درتوا لنا اليوتيوب، درتوا لنا كل شيء. حنا اضطرينا باش نردوا عليكم، باش نردوا الجميع تاع هذا الشعب اللي راه واقف معنا، اللي يعرف بلال واللي ما يعرفهاش. وهذا برحمة الوالدين. وهذا كيما راه خونا راه خوكم، اليوم علينا وغدوه عليكم. حنا شعب نتضامنوا بعضنا بعض، والله يكثر خيركم. اللي سقسى عليه من البعيد من القريب، اللي قال فيه كلمة تاع خير الله يحفظكم، الله يكثر خيركم والسلام عليكم. وحنا الثقة تاعنا في شعبنا وفي العدالة. السلام عليكم والله يرحمك. حبس. partagez خوتي، partagez، partagez خوتي، يا عاونونا غير بال partage، live تاع عليكم. هذا خونا عاونونا غير بال partage، دور شحال. هذا خونا عاونونا بال partage، وهنا يتعافى. هذا خونا انسان زين وهنا يتعافى، عاونونا غير بالرحمة الله يفتح عليكم. بالله صح.